السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حصة جديدة لتقديم تتمة لدرس لوردغ اي اوبيراسيون، الترتيب والعمليات. بالنسبة لهذه الحصة نحاول نشوفو لونكادغومون أو التأطير. إذن أول فقرة لونكادغومون اي اديسيون، التأطير والجمع. سوا A B C D X Y دي نومبر غيال، يعني أعداد حقيقية. Si X y compris entre A et B، يعني X supérieur ou égal à A et inférieur ou égal à B, Y supérieur ou égal à C, inférieur ou égal à D, alors اش غنديرو؟ نحاولو نديرو لا سوم، لاديسيون، يعني X بلس Y. إذا جمعنا هاد X بلس Y غنجمعو A بلس C ونديرو نجمعو B بلس D. إذا كنجمعو هادو بوحدهم وهادو بوحدهم وهادو بوحدهم. إذا نحاولو نشوفو l'exemple. Encadrer x plus y. اش عطاونا x comprend entre 2 et 5, y comprend entre moins 3 et 1. قال لك encadrer x plus y. أطر x زائد y. إذا هنا اش غنديرو؟ غنحاولو نجمعو x زائد y. x زائد y. إذا إلا جمعنا x زائد y غنجمعو هادو تا هما 2 بلس moins 3. إذا إلا جمعنا 2 بلس موان 3 نجمعو عاوتاني 5 بلس 1. عفوا أنا كنحاول نكتب قبل لأن القلم ما كي. إذا 5 بلس 1. إذا عندنا إكس بلس يكراك، 2 بلس موان 3 سي موان 1، 5 بلس 1 سي 6. فوالا إكس التأطير ديال إكس بلس يكراك. نشوفو من بعد لونكادغمون إلي بوزي. Pour la deuxième paragraphe, encadrement et l'opposé. Soit A, B, X des nombres réels, أعداد حقيقية. Si X compris entre A et B، يعني كبر من A وصار من B، alors إذا l'opposé أو المقابل هي كنديرو موان X. إذا موان X هذا هو l'opposé، يعني المقابل ديال X. إذا إلا درنا المقابل ديال X كنديرو المقابل ديال A، ولكن ما نحطوش هنا، كيولي هنايا في هاد البلاصة. عفوا القلم. إذا موان أ كتولي هنا، و بي كانت هنا في هاد البلاصة كتولي العكس ديالها كتولي هنا. إذا هذا هو المقابل أو لوبوزي. نحاولو نشوفو هاد ليكزومبل. إذا عطاونا إكس محصورة ما بين 2 و 5، كومبخوندغ 2 و 5، بغينا لوبوزي ديال إكس. لوبوزي ديال إكس هو موان إكس. إذا لوبوزي ديال إكس هو موان إكس. إذا لوبوزي ديال 5 هي موان 5 ولكن تحط هنا. لوبوزي ديال 2 هي موان 2 تحط هنايا. بغينا هنا لوبوزي ديال إكغيك هي موان إكغيك. لوبوزي ديال موان 2 هو 2 ولكن إلا تحط في واحد البلاصة ديما كنقلبو. لوبوزي ديال موان 9 هي 9. إذا كتحط هنا باش تعرفو داكشي واش صحيح ولا لا. كتحاولو ديرو واحد المقارنة بين 2 و 9. 2 راه صغر من 9، إذا صحيح هادشي. ونديرو المقارنة بين 5 و موان 2. إذا موان 5 راه صغر من موان 2، هادشي صح. إذا نشوفو من بعد un autre. Pour le troisième paragraphe, encadrement et soustraction أو الطرح. Soit A, B, C, D, X, Y دي نومبر غيال، يعني أعداد حقيقية. Si X compris entre A et B et C et Y compris entre C et D، alors هنا بغينا نديرو لا soustraction، يعني هاد X موان Y، هاد X موان Y، يعني X موان Y. إذا بعد كنديرو إكس موان إكغيك كنحطو هاد أ هي الأولى، وما كنديروش موان سي، كنديرو العكس، كنديرو موان دي، كنمشيو لهادي. ونجيو نديرو عاوتاني بي، منديرش موان دي ولكن غنديروهم موان سي، بحال كنخالفوهم. إذا الطريقة يعني هادي مع هادي. نديرو واحد النوتخ كريون. إذا غنديرو بي مع
سي. كتلاحظوا يعني أ موان دي و بي موان سي. بون ان اكزومبل غنحاول ندير لكم دو ميثود. غنديرو الميثود الأولى، نحاول ناخدو واحد القلم. إذا الميثود الأولى غنخدمو بالبروبريتي، هاد البروبريتي اللي شلنا. إذا عندنا إكس غنحطو هاد أن، إذا إكس محصورة بين أن و كات، وعندنا إكغيك محصورة بين تروا موان تروا و دو. إذا العلاقة اللي درنا دابا غنحاولو نطبقوها. غنديرو إكس موان إكغيك مباشرة بالبروبريتي اللي شلنا، يعني الخاصية اللي شلنا. إذا هنا إذا كما قلت لكم كنشدو هادي ها ونقصوها مناش، نقصوها من هادي. إذا أن موان دو نديرو ان نوتخ كريون، وهلا نشدو عاوتاني كات ونقصوها مناش من هاد موان تروا. موان تروا نديروها هنا باش نوضحوها، ومن بعد نحاولو نخرجو إكس موان إكغيك. إذا عندنا أن موان دو هي موان زان، و كات موان تروا هي كات بليس تروا هي 7. إذا هادي هي بخوميي ميثود. كاين الدوزيام ميثود نقدرو نديرو هاد القضية. عندنا إكغيك محصورة بين موان تروا إي دو، غنحاولو نديرو لانفيرس لأنو هذاك المقابل أو لوبوزي. موان إكغيك لوبوزي ديال إكغيك حنا شفناها في الخاصية الثانية. لوبوزي ديال إكغيك هي موان إكغيك. لوبوزي ديال إكغيك هي موان إكغيك، ولكن اللي بعد نديرو لوبوزي. عفوا القلم ما كيخدمش، داكشي اللي كنحاول نكتب. إذا لوبوزي ديال إكغيك هي موان إكغيك، ولكن إلا درنا لوبوزي ديال إكغيك غندير لوبوزي ديال دو هي موان دو تجي هنا، و لوبوزي ديال موان تروا سي تخوا وتجي هنا. وهاديك الساعة غنحطو إكس تحت منها. إكس اش عندنا ما بين 1 و 4. اش غنديرو هنا؟ غنديرو عملية الجمع. عملية الجمع اش غدير؟ إكس بليس موان إكغيك. غنشوفوها من بعد في دي زيكزارسيس من بعد. إذا غندير هادي زايد هادي. إذا إلا درنا هادي زايد هادي غنديرو الجمع ما كنغيرو فيه حتى حاجة. أن بليس موان دو ماشي بحال الطرح اللي درنا هنايا في البروبريتي. إذا أن بليس موان دو هنا أنا درت لكم طريقة أخرى باش نقدرو نخرجوها. إذا إكس بليس موان إكغيك هي إكس موان إكغيك، يعني طريقة الطرح أو نديرو طريقة الجمع، ولكن ضروري ندوزو على لوبوزي. إذا إكس موان إكغيك هنا أن بليس موان دو هي موان زان، كات بليس تروا سي 7. لقينا نفس النتيجة اللي كتلاحظوا. غتشوفوا هادي وهادي غتلاحظوا نفس النتيجة. هادي خدمنا بالبروبريتي، وهادي خدمنا بالجمع بالبروميير بروبريتي. فوالا. Pour l'encadrement et multiplication أو الضرب، إذا سواء B C D X Y دي نومبر غير بوزيتيف يعني أعداد موجبة حقيقية. إذا سي A X أونتخ A و B Y أونتخ C D، ألوغ إذا هنا غنحاولو كنديرو الضرب. إذا كنديرو X فوا Y. إذا درنا X فوا Y غنديرو A فوا C و B فوا D. إذا X فوا Y هي X Y، A فوا C سي A C، و B فوا D هي B D. فوالا. لكن شريط أنهم يكونوا دي نومبر بوزيتيف. إذا كانوا نيجاتيف غنشوفو من بعد دي زيكزارسيس. إذا أونكادغي إكس فوا إكغيك تيركو عطاونا هاد ليكزومبل. هاد ليكزومبل عطاونا فيه مثلا إكس أونتخ 2 و 7، إكغيك مثلا أونتخ 1 و 3. إذا اش غنديرو كما قلنا؟ غنحاولو غنضربو إكس فوا إكغيك. إذا ضربنا إكس فوا إكغيك غنضربو 2 فوا 1
دي نومبر بوزيتيف و 7 فوا 3. إذا إكس فوا يكغيك هي إكس يكغيك، deux fois 1 c'est 2, 7 fois 3 c'est 21. فوالا لونكادغومون ديال إكس إكغيك. نحاولو نشوفو l'encadrement et l'inverse. Pour le cinquième, encadrement et l'inverse يعني التعطير والمقلوب. إذا سواء AB X دي نومبر غيال بوزيتيف يعني هذه الحقيقية موجبة، si X entre A et B alors إذا شنو هو الانفيرس أو المقلوب؟ هو 1 على إكس. مثلا كانت عندنا جوج المقلوب ديالها هي 1 على 2، إلا كانت عندنا مثلا 5 على 3 المقلوب هي 3 على 5. إذا الانفيرس ديال إكس هي 1 سير إكس. إذا إلا درنا عفوا القلم الكريون، إذا 1 سير إكس، إذا إلا درنا المقلوب ديال 1 سير إكس غنديرو المقلوب ديال 1 سير أ. شنو المقلوب ديال 1 سير ديال أ؟ هو 1 سير أ، غنديروه في الجهة في العكس ديالو، يعني كنغيرو لا بلاص. والمقلوب ديال بي هو 1 سير بي وكنغيرو لا بلاص. فوالا بوغ لانفيرس. إذا نشوفو هاد ليكزومبل اونكادغي 1 سير إكس، عطاونا هنا إكس محصورة بين 2 و 5، دونك لانفيرس ديال إكس هو 1 سير إكس. إذا درنا المقلوب ديال إكس هو 1 سير. إذا المقلوب ديال 2 سي 1 سير 2، ولكن غنديرو هنا يعني غنشونجو لا بلاص. المقلوب ديال لانفيرس ديال 5 هو 1 سير 5، كنشونجو سا بلاص. فوالا و لانفيرس. بالنسبة للونكادغومون إلو كاري يعني التعطير والمربع، سواء بي إكس دي نومبر غيال. هنا عندنا دو كا، إلا كانوا دي نومبر بوزيتيف يعني عدد موجبة أو دي نومبر نيجاتيف. نبداو بنومبر بوزيتيف. إذا إلا كانت إكس أونتخ أ و بي ألوغ إلا درنا إكس أو كاري دونك أ سوغا أو كاري بي أو كاري، غيان نو شونج. بالنسبة إلا كانت هاد لي نومبر سون دي نومبر غيال نيجاتيف أعداد حقيقية سالبة، إذا إلا كان إيكغيك أونتخ سي دي، إذا إلا درنا الإيكغيك أو كاري سي كنديرو لها أو كاري ولكن كتغير لينا لا سا بلاص، يعني غتولي سي أو كاري هنا وتولي دي أو كاري في الجهة الآخرى. فوالا غنحاولو نشوفو هاد ليكزومبل اونكادغي إكس أو كاري إي إيكغيك أو كاري. إذا عندنا إكس أونتخ 2 و 3. غنشوفو هاد الطريقة، قلنا إكس أو كاري غنديرو هنا إكس أو كاري. إذا إلا درنا إكس غير نشونج، هنا غنديرو 2 أو كاري وهنا 3 أو كاري. إذا 2 أو كاري هي 2 فوا 2 سي 4 و 3 أو كاري سي 9، وهنا غتبقى إكس أو كاري. هادي بالنسبة إلا كانوا أعداد موجبة راه ساهلة، ولكن إلا كانوا أعداد سالبة كاين دو ميثود. إما نخدمو بهاد العلاقة كنقلبو ديريكتومون ندير إيكغيك أو كاري هنا وندير موان زا أو كاري هنا نقلبهم، أو ندير طريقة أخرى كنقدرو نديرو إيكغيك كنرجعوه موجب. إذا إيكغيك نقدرو ندير لها موان نيكغيك بحال كنضربو في موان زا. إلا ضربنا في موان زا كنضربو هادي في موان زا وهادي في موان زا، كنغيرو كتولي هنا أن وهنا 5، كتغير لي بلاص. إذا هنا يمكننا نرفعو الموان نيكغيك أو كاري. إذا نقدرو نطبقو هاد العلاقة ديال أنهم أعداد. عفوا هاد القلم. إذا هنا نقدرو نخدمو بهاد العلاقة أنهم دي نومبر بوزيتيف، يعني 1 أو كاري إي 5 أو كاري. إذا 1 أو كاري سي 1، 5 أو كاري سي 25 و موان إيكغيك أو كاري سي إيكغيك أو كاري. نقدرو نلقاو هاد النتيجة هادي اللي غنسطر عليها.
هادي نقدرو نلقاوها مباشرة من هنا، لكن غنخدم بهاد الطريقة. غنجي ندير إيكغيك أو كاري هنا، غنرفع هادي أو كاري ولكن نغير ليها البلاصيات. غنجي ناقص أن أو كاري، وهنا موان سي أو كاري، موان زا أو كاري سي أن، وموان سي أو كاري سي 25. فوالا. بالنسبة لآخر فقرة، اون كاتغومون إلى غاسين كاري جذر مربع سواء أ بي إكس دي نومبر غير بوزيتيف. هنا ضروري يكون بوزيتيف لأن لو غاسين كاري ضروري يكون عندنا دي نومبر بوزيتيف. سي إكس أونتر أ و بي، ألوغ الراسين دو إكس، toujours le crayon, le racine de x est compris entre الراسين دو أ. إذا اللي درنا جذر مربع الإكس راه ضروري غدير جذر مربع الأ وجذر مربع بي. لو راسين كاري دو أ لو راسين كاري دو بي. بالنسبة للإكزومبل قالك أونكادغي إكس، راسين كاري دو إكس يعني أطر جذر مربع إكس. إذا عندنا إكس محصورة بين 16 و 49. إذا أول حاجة غنديرو راسين كاري دو إكس. إذا درنا راسين كاري دو إكس غنديرو راسين كاري دو 16 ونديرو راسين كاري دو 49. إذا راسين كاري دو 16 راه هي 4 فوا 4 هي راسين كاري دو 16 هي 4، والراسين كاري دو 49 هي 7 فوا 7 يعني هي 7. إذا أونتر، إذا راسين دو إكس توجور لو كرايون. إذا الراسين كاري de x est compris entre 4 et 7. Voilà. Ce qui concerne l'ordre des opérations أو الترتيب العمليات à une autre séance.